مرحبا صبايا، كيفكم؟ طمنوني عنكم. اشتقت لكم كتير ورجعت لكم فيديو جديد. اليوم رح شارككم اخر لحظات الي باسطنبول وكل تفاصيل السفر، واهم شغله وين بدك تسافري يا تسنيم. هذا السؤال كتير انسالته. اليوم رح تعرفوا وين بدي اسافر وليش اخترت هذا البلد. كل هالتفاصيل رح تعرفوها بهذا الفيديو. طيبه طيبه. هلا رايحة على بايزيد لآخذ إذن سفر خارجي. هيك قالوا لي الكل، يعني سألتكم يوم أنتوا قلتوا لي إنه تسنيم اعملي هيك ببايزيد. اتصلنا على 157 كمان. أي كمان اتصلنا. تأكدنا يعني، قالوا لنا لا ضروري. أكثر مكان تعذبت فيه بحياتي هذا المكان بتركيا. كثير تعذبت لحتى أخذت الكملك على فكرة كثير. بعد ما جبت شام هون طلعوا قرار إنه تغير الكملك وتحدث. رحت شي من الصبح، من 3 الصبح لآخذ كملك، ضليت ل5 ل8 بالليل لأخذت الكملك الجديد. لما بناخذ هي الوثيقة بحس حالي كأنه عم بعمل أحسن جواز سفر بالعالم، مثل الجواز السوري كمان. لما وصلنا على بايزيد هون كنت لازم انه اطبع جوازات السفر مع وثيقة الكملك او الاقامات اللي عندكم. الاقامات ما بدهم اذن سفر خارجي اصلا، بس نحن كمالك بدنا اذن خارجي. المهم بعد ما طبعتهم خلصت صبايا، رحت لهونيك قالوا لي انه لازم تطبعي صورة مثلا جواز السفر مع الكملك بنفس الورقة، لانه كتابة اسمهم بجوازات السفر غير كتابة اسمهم بالكملك، عرفتوا؟ لانه بيكتبوا بالكملك بالتركي وجوازات السفر بيكتبوها بالانجليزي اسمائهم، ففي اختلافات بهالقصة. اخر مرة بنمشي من هذا الشارع، ما بقى نرجع ان شاء الله، ان شاء الله ما نرجع. هن قالوا لي اصلا ما بقى تقدري ترجعي تركيا. قلت له ايه بعرف. المساء على الغدا حبيت اعمل كبه بلبنيه، فانا مشاركتكم قبل بفيديوهات رح احط لكم صندوق الوصف كيف بعمل كبه بلبنيه. فهون سويتها وهيك قعدنا اكلنا. غير شكل الاكل صراحه، البيت صار عم بشتهي اكل البيت، لان من كتر ما اكلنا اكل جاهز يعني صارت معدتي تقلب، بس بدي اكل بيت. يعني غير شكل صراحه، النظافه ورتابه كله هيك احسن. قبل يوم من السفر كان هون يعني في زلمة واقف على السيارة ودافع رعبون، وجينا لهون على هالمنطقة لحتى يعمل فحص شامل للسيارة ليتأكد انه الكلام اللي حكيناه بالسيارة هل هو صحيح ولا لا. انه بيعملوا له هيك فحص شامل. انا ما كتير بفهم بهالقصص، بس حبيت احكي لكم. في صبية لما حطيت انه عارضة السيارة على البيع، فقالت لي انه حلمي يصير عندي سيارة. حبيبة قلبي، كلياتنا كان احلامنا يكون عندنا بيت ولا سيارة. يعني في ناس بالنسبة لها هي حلم صغير، بس نحن بالنسبة لنا هذا حلم كبير. والحمد لله كله بتوفيق من الله، والله هو اللي بيرزق، هو اللي بيعطي، والدعاء دائما هو اللي رح يرزقك ان شاء الله ويصير عندك سيارة. يعني كلياتنا تعبنا بالبدايات لحتى وصلنا، وهلا بلمحة بسيطة فقدناها وفقدنا كل شيء يعني من حبه وبنتمناه، البيت والاستقرار وكل شيء. راجعين على البيت بعد يوم متعب كتير. صرنا نمشي على اجرينا كتير. هي لحظة مفصلية جدا. بعد ما بعت السيارة بقى يعني يومين بس للطيارة. قضينا كل اغراضنا الحمد لله، كل الاشياء اللي كنا مخططينها سويناها. صفي بس نضب اغراضنا على المضبوط ونجهز حالنا نروح على المطار. ذكروا دائما اهالينا ولا اي حدا حوالينا بيقولوا لنا واحنا صغار انه كل شيء فاني وكل شيء بيروح وبيجي. صراحة بوضعي هلا الحالي بحس انه
اكيد كل شي فاني معهم انا، بس لما بيروح بتنجرحي من جوا وبتحسي حالك فقدتي شي من جواتك من قلبك. فعن جد بيقولوا لك انه خلص بكره بتعوض كل شي. عن جد التعويض صعب، ما رح تتعوضي عن الايام اللي زعلتيها او بكيتيها او انقهرتي منها او التشرد اللي عشتيه او كذا، ما بتتعوض، او الظلم اللي انظلمتيه. فاللي بيقول له هالكلام عن جد بيكون ما حاسس بالوجع نفسه. يا جماعة بعد ما مشوا خطوتين قعدوا يعملوا استراحة محارب وياكلوا. استراحة استجمام. بجنن ايه المنظر. تحط ايدك. برد ايه لانه الصبح اليوم. لازم يصير صبح. لازم هاي السيارة بابا جاب. ايه عشان هاي تاكسي حلو والله. ها؟ شحن باب خذ كمان. اليوم يوم السفر. كانت الساعة هون 7. أجتنا فان كبيرة حطينا فيها أغراضنا لأنه في عنا شناتي كتير. فنحن قبل بيوم يعني بتعرفوا لازم تتواصلوا مع حدا ويجي ياخدكم من هون لمطار صبيحة. نحن بمطار صبيحة بالطرف الآسيوي ونحن بالطرف الأوروبي قاعدين. فهون أنا بالطريق صراحة ما كنت متضايقة أو حزنانة أو هيك زعلانة. هلا لما عم بنتج الفيديو كل شوي ببكي ووقف الفيديو وكذا، بزعل من جواتي. البلد الإنسان اللي بعيش فيه 10 سنين مو قليلة يعني كتيرة، وبيحس حاله إنه بكل زاوية صار له ذكرى، وخصوصا إنه أنا جبت أولادي هون وتزوجت هون، فكل شغلة بالنسبة إلي صار إلها ذكرى. وصلنا على المطار بكير إنه خلي يكون معنا وقت، ما بتعرفوا شو بصير. فيعني يفضل دائما الواحد يجي قبل 5 ساعات أو 6 ساعات. يلا شام تمشي. والله أكتر شيء زعلني كتير إنه زوجي يا حرام يشيل الشناتي وينزلها، يعني كتير تقيل الشناتي يا جماعة يعني، وعددها هائل. يعني أنا بقدر شيل الشنطاية الصغيرة أما الكبار كتير تقال. هون جينا على الهجرة بالمطار، فمشان نقدم وثيقة الإذن السفر الخارجي، فقالوا لنا لازم تروحوا على شركة الطيران وتجيبوا تيكت الطيارة، وبعدين بنشوف قديش عليكم مخالفة وكذا وهالأمور. فرحنا ولا طلعت نحن رايحين بالطيران القطري، فطلعت مسكرة. طلعت شركة الطيران ما بتفتح إلا قبل 3 ساعات من موعد الطيارة. فهون قعدنا وبدنا ناكل. الحمد لله أنا جايبة معجنات وأكلات كل شيء مجهز، لأنه بعرف إنه أنا دايما بالسفر على فكرة بجهز هيك أمور. شفت بالمطار الأسعار خيالية، واو، وأسعار السمت ب100 ليرة. شو صاير بالدنيا برا مو هيك الأسعار، بس هيك الوضع. هون رحنا ناخد أكيد التيكت. هلا في منكم رح يفكر إنه طالعين بالطيران القطري مسافرين على قطر. لا، ما لنا مسافرين على قطر، بس في محطة رح ننزل فيها هي قطر، وبعدين نرجع نسافر مرة تانية للبلد اللي رح نروح عليه. شو بتاكلي شو؟ يعني طيبة؟ صح وهنا. تمام. تشكر. هلا بعد ما دفعنا الضريبة اللي علينا، يعني انه بعد ما تطلعي من تركيا اذا مخالفة بده يدفعوكي. هلا دفعوني الي لانه يعتبر انا مخالفة. ما طلعت الكملة فورا من اول ما جيت على البلد. دفعت 5000 وشوي مثل ما شفتوا، وزوجي كمان دفعوا 5000 وشوي. لا اخر شيء نختموا على الجواز مو؟ ايه، ختم المغادرة وبعدين تفتيش وبعدين على البوابة. ليش بفتشوا مرتين؟ هيك
فيكي ترجعي على تركيا. ترجعي؟ يلا ارجعي. انا وبابا نروح بس. Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. يا الله. هذا ممر السعادة. ممر السعادة. لك مبسوطين الأولاد كتير. مبسوطة؟ وين بدك تطلعي؟ يلا اطلعي. أنا طلعت إيه؟ والله حلوة كانت؟ حلوة والله بس كانت قصيرة. كانت قصيرة. بس تلفزيون ولا ايباد؟ حطي عربي اللغة العربية. لغة عربية. هذا تاب مثل التاب. وش حطي أطفال. هي أطفال. ايوه اطفال احسن. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is your first time speaking. في فيوها. افتحي. حرام يكون حرام. إيه افتحي. Award-winning team. Our flight time today is 23 hours 15 minutes. يلا افتحي فرجيني. يلا. طالعي السماعات. هون هي. يلا. شو عطاكم؟ شو هذا؟ أنا ما بعرف أنا. يلا نبدأ. حضرات السادة المسافرين ومرحبا من جديد وهو ارتفاق محمولة وعن وضع الطيران واستمرار في مراقبة علامة ربط حزام الأمان. أصلا أنا أصلا جبتها. ياي ماما اخترت إيفا لأنه بعرف لأنه بتطلع الإيفا. والله يا صبايا الأولاد كانوا مكيفين وهيك مبسوطين بالطيارة، تقولوا متعودين على الطيارة، مع إنه هي أول مرة بيطلع أولادي بالطيارة، يعني ما طالعين من قبل. هلا أنا طالعة مرتين طيارة من غازي عنتاب لإسطنبول. يعني كتير حلوة وهيك قصيرة، مدتها مو طويلة، وبنفس الوقت يعني طلعت تشوفي أهلك مبسوطة ومرتاحة. عرفتي شلون؟ يعني مانك مثل هلا إنه رايحة يعني سفرة ذهاب بلا عودة. عرفتوا؟ فهون الله وكيلكم أنا بالنسبة لي فتحت الشاشة بدي أتفرج على الشيء كذا هيك، بس مالي نفس للشيء، يعني تعبت، حاسة حالي تعبانة، مالي شيء، ماني قدران أعمل شيء. بس والله هالتابات يعني بيتسلوا فيها الأولاد لأنه الطريق طويل. طعمتها؟ ما بتاكلي؟ لا هلا بجيبوا لي اكلي. شو طعمتها؟ سخنة؟ شو طعمتها؟ طعمتها حلوة. هلا هي الطيارة بتروح من تركيا لقطر، فبيقدموا فيها وجبة، فنصيحة بس اطلبوا دائما دجاج، لأنه أنا جربت اللحم ما عجبني صراحة، فنصيحة مني إنه دائما اطلبوا دجاج. أنا كنت أطلب دائما للأولاد دجاج. بعدين أعطونا كمان بسكويتة لوتس وضيفونا قهوة وشاي، وفي مشاريب بلا حدود، يعني إمتى ما حبيتي تطلبي بيشربوكي، يعني كولا، عصير، مي، كذا اللي بتحبيه.
هون ساكنة خالي هدى، هون ساكن هادي، هون الدوحة، هون قطر. هون قطر؟ أنا بدي رايحين قطر مو؟ هلا هي قطر، هي أراضي قطر. هاي قطر؟ إيه فيها هادي، فيها خالي وهدى. فيها هادي. بدنا نروح لخالها كانت هادي. ما معنا وقتنا قليل. قليل. وين انتي شام؟ حلوة قطر؟ ايه حلو. ما شفتيها؟ هلا نحن ترانزيت رايحين على الطيارة الثانية اللي بتحولنا هاي الطيارة 7 ساعات لماليزيا. طريق طويل كتير لسه قدامنا. المطارات ما شاء الله كلها يعني السفر على قد ما انه حلو على قد ما انه متعب متعب متعب. حاسة حالي تعبت وفرصت والله، كله رقد برقد هيك المطارات. قاعد يرقد ابراهيم وانا الحقه عن جد. طار على قد ما حلو على قد ما عم نرقد رقد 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 كله رقد. الله وكيلكم، لا بتشوفوا الحلو ولا بتشوفوا البشع. بعد كل هالركض طلعت متأخرة الساعة يا متقدمة الساعة بقطر، بقيان ساعة للطيارة. رقدنا رقدنا رقد ليوم الرقد، وكأنك عم ترقدي دوبة تلحقي شغلة. هلا طالعين على الطيارة الثانية يلي بتاخذنا على ماليزيا. هلا الساعة قديش بقطر؟ 47 دقيقة، يمكن 35 دقيقة. والأحلى من هيك Thank you for waiting, ladies and نوصل gentlemen. Now we الساعة would like to 8 invite all customers seated in zone 3 to and على 1 ماليزيا. customers seated in zone. وهيك مثل ما سمعتوا نحن كنا مقررين نروح على ماليزيا لأنه ما بدها فيزا للسوريين، يعني عن طريق جواز السفر السوري بتقدروا تفوتوا على ماليزيا. هل هي الوجهة النهائية لإلي؟ ما بعرف، لأنه أنا لساتي جديدة بالبلد وما بعرف هل رح أتلائم فيه وهل رح أقدر أقعد فيه، وهذه الشغلات ما بتعرفوا حتى تقعدوا فيها. فنحن معنا فترة 3 شهور، هاي 3 شهور بدنا نشوف البلد وكيف الوضع كيف المدارس وهالشغلات. إذا حسينا حالنا مرتاحين نعمل إقامات ومنضل فيها، إذا ما حسينا حالنا مرتاحين أكيد بخبركم وبشارككم كل التفاصيل، فانتوا ادعوا لي الله ييسر لي اياها. هلا في منكم راح يفكر انه ليش اخترنا ماليزيا. اول شيء انه سمعنا التدريس فيها منيح والجامعات فيها منيحه، واللغه الاساسيه هي اللغه الانجليزيه، فحلو الواحد يتقوى باللغه الانجليزيه لانه اللغه الانجليزيه كمان لغه عالميه. ومن زمان قلت لكم انا حابه اتعلم انجليزي، فقلت لحالي فرصه انه اتعلم انجليزي، ممكن ادخل جامعه هون، ممكن اولادي يدرسوا هون يتقووا بالانجليزي. هدول الشغلات الميزات اللي نحن كتير تشجعنا عليها. الاجارات رخيصه، ارخص من اسطنبول، المعيشه ارخص من اسطنبول كلها، يعني عرفتوا شلون؟ وانه بلد سياحي كمان وحلوه وطبيعتها حلوه. انه بس سمعنا انه شوي انه هي ما عندها فصل الشتاء، بس انه هي صيف وبيكون فيها شويه رطوبه، يعني بس صيفها ما مثل صيف الخليج هيك يعني سمعنا عنها. نحن ولا مره بحياتنا رايحين عليها ولا عنا حدا قرايبين هنيك فيها. حبيت احكي لكم كل التفاصيل اللي بنعرفها واللي تعرفنا عليها حتى فكرنا نروح عليها، فهي التفاصيل اكتريتها. الطيارة اللي الثانية هي اللي من قطر لماليزيا حوالي 7 ساعات. فبيقدموا أول شيء سناك وبعدين مع عصاير وهيك شغلات، بعدين قدموا لنا الأكل. الأولاد دائما بيطعمون قبل الكبار، إذا في عندك أطفال دائما بيقدموا الوجبة قبل الكبار، فقدموا لنا الوجبة. فجبت للأولاد دجاج، وأنا هالمرة جربت اللحمة ما بتتاكل، يعني ما أكلت صحن ومتت جوع أصلا، نمت وأنا جوعانة. و7 ساعات يا جماعة ما بقى تمر، صعبة ما صدقت إمتى خلصت 7 ساعات ووصلنا لماليزيا.
أظن عمر أظن. بعد ما ختمنا على جوازاتنا أول ما دخلنا ماليزيا، هون أول شي بنعمله بتصرفوا من الدولار اللي عملتن، هي عملتن رينجت، وبعدين اشترينا خط ماليزي مشان يكون عندنا النت 24 ساعة تقدروا توصلوا لموقع البيت اللي انتو هلا حاجزينه أو الفندق. نحن حاجزين كنا شقة سياحية عرفتوا بماليزيا. بعدين هون كان في برا فان، فطلعنا بفان عشان يودينا على البيت اللي نحن اخذينه. يعني لساتنا مثل ما قلت لكم جداد، ما بنعرف شيء، هي اول طلعتنا من المطار واول مره يعني بنشوف ماليزيا. كان الجو هيك في رطوبه وشوب، ما مثل جو اسطنبول. حلو بهذا البلد انه اي حدا بيجي لعندك بدك تاخذي منه شغله او بدك تطلعي معه مبتسم وبسلم عليكي وكذا وهيك وفرحان. يعني ما بعرف، هيك حسيت انا كجديده، هيك حسيت يعني مريح هاي القصه انه الناس تبتسم لك او تكون بشوشه معك. مثل ما انكم شايفين الخضار فيه كتير، لانه البلد هي بلد بينزل فيها مطر كتير، فخضارة كتير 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 ما شاء الله.